ضيفنا تاع نهار اليوم un peu spécial لا خاطر شي يعيطولو قرقوعه. كانوا يعيطوا لي قرقوعه قرقوعه قرقوعه. قرقوعه، mais هذا مهبول ماشي spécial. الو، شكون نتايا؟ في ال quartier غير اخطوني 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 اخطوني. والله ما انا خاطيينك، واليوم تشوف وش راح نديرو فيك. انا تخرج برا نكسرك في بعضك، عن بالك اقسم بالله نكسرك في داري. خويا ربي يخليك، يعني بديت نغلق جول. اصبر اصبر، خلاص خلاص خلاص، عزوا خلاص، عزوا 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 عزوا، خلاص. يعني في اصحاب الجيل الذهبي ما كانش سهلة باش تولي فنان، وليت عزو. اسمح لي خويا، عراقيل عراقيل كبيرة والله، يعني اسمح لي، سامحوني سامحوني والله، يعني واحد ما ولهني. اي حاجة تحب ديرها في حياتك لازم يكون عندك عزيمة قوية واراده vraiment، donc باه فرضنا وباه شوف ال copie، شكم الليدو، شوف هذا كيفاش، شوف هذا كيفاش. سقمو انت. سقمو قدامك، سقمو، انا سقمو سقمو قدامك، فاضي سقمو. معليش ريح ريح. لا والله تريح، معليش معليش، اسمح لنا خويا. الله يستر. ما هو لغز تاع les clashs entre les rappeurs؟ كاين rappeur اللي يكلاشي rappeur ناجح باش باه ينجح. لا كي يكون انتقاد. coupe c'est bon. non انا نهضروا quand même. الحس بالله. السيد يسكن قدام طريق. السيد لو ساكن لهنايا، السيد ساكن لهنا، بصح حنا نخدموا لهنايا، هو بالسيف عليه يحملو، انا ماشي بالسيف عليه نحملو. اخويا كيفاش بزاف عليا؟ ما فهمتش. الصوت الصوت بالله، الصوت بالله يجينيني. شبيك تهضر كيماك صاحبي؟ هو يهضر. سبحان الله. شبيك كي تهضر، شبيك تهضر كيماك؟ je pense que ال capteur تاع ال son مش راح يحكم الكميونه برا، non؟ يحكم. انا على بالي، انا اللي على بالي ولا انت اللي على بالك؟ انا اللي على بالي، انا اللي على بالي، انا نخدم ال son عن بالي، عن بالي، مش راح يكابتي ال son. واش يكون؟ rappeur هذا، rappeur. rappeur rappeur. يعرف ال son، ما يفقه في ال son. اه يا قرقوعه تعرف لل son ثاني. فنان. je pense روح قد لسانك الصحة، هضر هضر، عارف قد هضرتك الصحة مليحة. قد لساني. كيف نديرو ما فهمتش. c'est bon، on peut commencer، نبداو. ها يا خاوتي عندك لا. Silence، action. اصبر، coupez coupez. والله عندك l'accent تاعك حلوة ياسر، الله يبارك. مين جبتها؟ شكرا. مين جبتها؟ مين؟ تحكي صح كيفك تهضر انت؟ cafard ربي cafard داخل. عليك اباك شعري، انا اللي داير coupe سوا سوا كيما ديالك، ما انت coupe ديالك عجبتني. تعرفوا توباك انت؟ وانت تعرف بوما؟ وانتوما تعرفوا قرقوعه؟ درك نسمي لك 30 اغنية تاع بوب. اعطينا اغنية. سمي لي برك انت خمسة برك، روح هاي. Buffalo Soldier. روح. Coupez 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 يا coupez. نزيد لك، انا نزيد لك، انت سمي لي. انت اعطينا مقطع a cappella تاع بوب مارلي. غنينا كاش اغنية تاع بوب مارلي. No woman no cry. No cafard no cry. تغنيها ب l'accent تاع المخرج. صاحبي نضحك معك ولا نضحك معك. كي نمد لك l'action 3 secondes مون l'action، اهدر. اكسيون. والله اسمح لي، هو fou rire كي يحكمني، عندي fou rire ما يقدرش انا، فهمت؟ كي يحكمني خلاص. انا نخدمو يضحك، جينا نضحكوا ولا انا جينا نضحكوا. معليش خويا، في داري دير واش حبيت. Je pense pas راح نكملها الحصة. مع الحيط ربي يسهل. نخبط راسي مع الحيط. خبط راسك مع الحيط مع الجبل. وانت نهزك نخبطك مع الحيط. شكون؟ شكون bouchon تاع la colonne. بدل البلاصة، ما تقبلنيش، روح روح. ماشي انت اللي تقول لي وين. والله صح. والله ماشي انت. والله ماشي انت اللي تقول لي. روح مالا، روح بدل البلاصة برك ولا تيك. mais راه يضحك، راه يضحك. ماشي انت اللي تقول لي بدل. اي خلاص حبيبي، فيها بركاتي. يا روح. Coupez خويا، coupez. Coupez coupez لي مي. كنت جايب لي معايا انا تمسخر ما بيا. يحكيش معاك يا عزو، يا عزو. ما تجيبليش واحد انايا drogué انا يدخل لي داري ما عندوش drogué. والله العظيم. drogué راك عليا drogué. عليك انت، عليك انت. عليا drogué. عليك. راك عليا drogué. عليك. اسمع. انا drogué. اسمع، نهضري معك في داري وعيب عليا حتى نضربك. انا تخرج drogué. برا نكسرك في بعضك، عن بالك، اقسم بالله نكسرك في داري. خويا ربي يخليك، يعني بديت نقلق. هاي c'est bon c'est bon c'est bon. 3 2 1 اكشن. يعني هل يمكن القول انه عزو الحق الهدف تاعو c'est bon؟ مازال خو، مازال مازال والله مازال عندي objectif كبير انا وباه نوصل له صعيبة شويه، فهمت؟ mais نوصل له ان شاء الله. كاين واحد المصطلح اعلامي. اصبر اصبر، coupez coupez. الناس تتخلط. ينحي la veste. faux raccord صح. مغبي كان بلا veste، دوكا راهو بال veste ينحي la veste. صح، هذه c'est vrai. او ضيف معليش، c'est vrai يعيف بصح معليش، حدير روح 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 برك. Silence action. ما هي الاغنية اللي فضلها عزو جود كيلر في ما بين الاغاني ديالنا؟ حراقه. تقدر تعطينا مقطع a cappella؟ Bien sûr. تاع حراقه. نقول 4 سوايع après démarrage، البحر كان مزيت ومن بعد هاج، les vagues دارو بينا اما معولين علينا، مسكينه السفينة ما لقات واش دير بينا، est-ce que نبكي عليها ولا هي تبكي علينا؟ حبس GPS وحبس التليفون، ابكي يا يوغورتا، ابكي يا عنتر، enfin. La plupart تاع les rappeurs كاع ضد النظام، علاش يقولوا عزو مع النظام؟ كاين مفهوم صح، عنده الحق، مفهوم. صح. Les rappeurs. وهو شو دخلوا في l'émission معنا في l'émission تاعي انا المخرج قال لي واش دخل. يا خلينا بتمسخير خويا فا برك. واش راهو يفسد هو باش تقولوا انت فاهم؟ Minable. خلي انا minable. والله minable، اقسم بالله. خلي انا minable. والله minable، اسمح لي نهضرك في داري بصح vrai minable انت كون جا الدنيا دنياك قرط، انت مش عبد عم بالك. وانت وشنو؟ وانت وشنو؟ انايا الحمد لله، t'inquiète pas، انا انت درت وشنو؟ بلاصتي. انا قرد، انت وشنو؟ انا درت بلاصتي انا. جلاده انت. جراده. جلاده انت. ريح ريح. جلاده انت. فهمت. يقول لي gold، انا gold انا. صح انت parce que كوبيت له l'émission. انا gold انا gold. اصبر اصبر، خلاص خلاص خلاص، عزو خلاص، عزو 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 عزو، دقيقه، خلاص دقيقة، خلاص خلاص، ريح. يخرج من الدار، يخرج هاي. خلاص يا عزو، ريح. اخرج اخرج. ريح عزو، ريح يا عزو، الله عزو دقيقة، ريح، ارحم بابك يا عزو، اروح يا رواح خذ دقيقة يا عزو، يا عزو بهذا خلاص. نقول لك عفسه ولا غير نقول لك عفسه، نقول لك عفسه. اخرج. نقول لك عفسه. اخرج. يا ريح، يكلم، يا روح كلم، يا روح. اسمح. جبتوا امريكا انا. اسمح لي. يا ريح، نقول لك اسمح عفسه. لي يا ربي عايش، اسمح لي. يا عزو دقيقة، والله غير نقول لك عفسه يا عزو، يكلم يا روح، نقول لك عفسه، تخليني نكلم، تكلمي يا روح، نقول لك عفسه، ما تكلميش روحك. حقار حقار، لا على حقار. كلمي روحك، نقول لك عفسه. حقار. كلمي روحك عزو، والله غير جلان يا روح. حقار. والله غير يحبك، نحبك في زوج وجينا نديروا ال caméra cachée في دار. زينا ما تمسخير برك يا جماعه. عزو، احنا نحبوك ونعزوك وهادي c'est juste une caméra cachée، بصح غير البس الكاسكيطه parce que هكذا راك تبان صح قرقوعه. معليش نقول لك معليش. عفسه. شوف هذا، شوف فيه، شوف فيه هذا، معليش شوف فيه هذا. بوب مالي ولا ماشي بوب مالي؟ بوب مالي ولا ماشي بوب مالي؟ كلمة صحة فطوركم وشكرا للمتتبعين قناة الشروق ورمضان كريم إن شاء الله، ونغتنم كما نقولوا الفرصة باه نقول لكم صحة عيدكم، وكل واحد عنده حاجة ولا نية خير في قلبه يا ربي يتم بها إن شاء الله. يلا غالب، انا اسلام اشرار، انا نقول لكم تقبل الله صيام الجميع. هم الأشرار. ونتلاقى غدوه ان شاء الله مع notre victime وين؟ في دارو bien sûr. هيا سلام.